السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المربع الأصفر. معنا هنا في موجود مثلث قائم A B C. هذا مثلث قائم. طبعا الوتر في المثلث القائم معلوم طوله لكن مقسوم نصفين. نصف منهم AD هنا 7 سنتيمتر والنصف الآخر DC 14 سنتيمتر، وموجود في الداخل هنا في AD وفي DF، وشكل لي مربع كما نرى باللون الأصفر، وطبعا أضلاع المربع بتكون كلها متساوية. طب إيه المطلوب؟ المطلوب مننا إيجاد مساحة هذا المربع اللي باللون الأصفر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصل كل جديد، ورجاء إعطاء اللايك ومشاركة الفيديو والتعليقات الداعمة للاستمرارية. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هنا المربع أضلاعه كلها متساوية، فبالتالي هنرمز لطول كل ضلع منهم A small هنا كما نرى. فبالتالي مساحة المربع أو المظلل الأصفر، وهو طبعا مربع، بيساوي A تربيع. وهنا المطلوب إيجاد أو البحث عن A تربيع. طبعا هنا زاوية قائمة، فبالتالي هيكون هنا أيضا زاوية قائمة، ونفس الشيء أسفل هنا هيكون معانا في زاوية قائمة في هذا الشكل كما نرى أمامنا. وطبعا احنا عندنا لو في زاوية ألفا زائد زاوية بيتا، معلوم إن هما الاتنين مجموعهم بيساوي 90 درجة، والمثلث كله 180 درجة. فبالتالي لو رمزت للزاوية اللي هنا دي ألفا، يبقى بالتالي الزاوية اللي هنا هتكون إيه؟ بيتا. وهنا لو قلنا ألفا يبقى الزاوية اللي هنا هتكون إيه؟ بيتا. كل ده تجهيزات للشغل بتاعنا. طب الوتر هنا مجموعه كله كام؟ 7 و14 يبقى 21. ده مجموع الوتر كاملا AC. طيب هنا البي سي هنا هنرمز له بالرمز ايه؟ اكس. كل الضلع ده هنا هنرمز هنا له اكس، وبالتالي هنا هنرمز لهذا الضلع اللي هو A B بالرمز Y. طيب هنا نرجع لموضوع الألفا والبيتا بتساوي 90. هنبتدي هنا نطلع في مثلثين هيكونوا متشابهين. المثلث الصغير اللي هو في الأعلى ده AED. هذا المثلث الموجود هنا ده ماله؟ بيشابه المثلث الكبير ABC. طب هيشابهوا في ايه؟ هيشابهوا في زاويتين. في زاويتين هنا متشابهين. زاوية ألفا هما الاتنين مشتركين فيها، المثلث الصغير والمثلث الكبير هنا ده متساويين فيه. طب وزاوية تانية زاوية قائمة هنا، وفي زاوية قائمة أيضا. طيب بناء على هذا التشابه أنا ممكن أعمل تناسب. بمعنى هنا هبتدي معايا، نركز مع بعض من فضلك. هنا AD على AD اللي هي القاعدة، هنا ضلع القاعدة المثلث الصغير، على AD على الوتر AD هيساوي ده. يعني ده كل ده من المثلث الصغير يساوي هنا القاعدة اللي هي البي سي في المثلث الكبير على الاي سي اللي هو الوتر الاي سي. وطبعا كل واحد في منهم معلومات احنا عارفينها. الاي اي دي الضلع ده عبارة عن قيمته كام؟ A على هنا الاي دي طوله 7 معلوم من المعطيات. البي سي هنا نحن لا نعلم، رمزنا له بالرمز اكس. هنا عندك الاي سي اللي هو 21 الوتر كاملا اللي احنا قلنا عليه. طيب طرفين في وسطين، يبقى هنا عندك ان 7 اكس هيساوي 21 A. طيب بالقسم على معامل اكس، 7 للطرفين هنقسم على 7، يبقى السبعة دي مع السلامة مع السبعة الموجودة هنا. أصبح معانا قيمة الإكس بتساوي 21 على 7 يكون الناتج 3، يبقى 3 A. يبقى إذا هنا جبت له مين؟ جبت له قيمة إكس. يعني إذا الإكس اللي هنا دي بتساوي كام؟ قيمتها بتساوي 3 A. طب الضلع كله ده 3 A، جزء منه A، يبقى المفروض الضلع التاني ده 2
A. فاهمني في الجزئية دي؟ يبقى هنا A و2A يبقى 3A ضلع كاملا. طب تعالى ما نركز على المثلث اللي انا مظلله باللون الاخضر ده. هذا المثلث طبعا مثلث ايه؟ قائم كما نرى امامنا. المثلث هنا عندي اسمه هنا FCD. هذا المثلث قائم، فبالتالي اشتغل بفيثاغورس. فيثاغورس كانت بتقول لي ان الاي تربيع زائد البي تربيع بتساوي السي تربيع. طيب هنا A وهنا البي وهنا طبعا ايه السي. طيب الاي تربيع يعني الاي قيمتها 2A، ادي 2A الكل تربيع زائد البي تربيع اللي هي قيمتها A، يبقى A تربيع بتساوي السي تربيع اللي هي 14 تربيع. فبالتالي هنا يبقى 4A تربيع زائد ال A تربيع بتساوي 14 تربيع يعني 196. 196. واللي عايز يعرف تربيع بجيبه ازاي بسرعة برياضيات الفيدة موجود الكلام ده هنا، تابعيني. هنا عندك يبقى الناتج هنا 5A تربيع بتساوي 196. طب هنقسم على معامل A تربيع، يعني هنقسم على 5 للطرفين. فبالتالي هنا ال5 دي تروح مع ال5 دي، أصبح معاك إن A تربيع بتساوي كام؟ 196 على 196 على كام؟ على ال5، يعني بتساوي تقريبا اللي هي ايه 39.2. والايه تربيع انا كنت محتاجها. ليه كنت محتاجها؟ لان انا قايل لك هنا ان مساحة المربع الاصفر بتساوي الايه تربيع، يعني بتساوي معايا 39.2 وحدة مربعة او سنتيمتر مربع. وهذا هو المطلوب ايجاده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.